السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير يا وجوه الخير، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. Bon، كي شفت الشمس، الجو، درجة الحرارة راهي 23 درجة، جو مليح بزاف. الناس راهم برا، ما كانش اللي هو في الدار، كامل مخرجوا يتمتعوا، لانه فصل الشتاء يطول بزاف، خاصة العام هذا طول بزاف بزاف. على هذه خرجت قلت نصور لكم شوية الطبيعة، الاشجار، الالوان، وتشوفوا العدد الهائل تاع الناس اللي يم برا قاعدين يستمتعوا. Bon، هذه المحطة باينة، محطة القطار، محطة توم البانا. هاني طالعة، شوفوا الجو هذا الرائع، 23 درجة ما شاء الله. هي السويد يعني تتوفر على هواء وماء نظيفين، الهواء والماء نظيف بزاف بزاف، وأروع المناظر الطبيعية في العالم كامل. الشيء اللي موش مليح في السويد هو أنه الشتاء يطول بزاف، يعني انتظرنا الشتاء العام هذا، انتظرنا بزاف بزاف باه جاتنا يوم فيه الشمس. احسبوا قداش شهر وحنا عندنا الامطار وعندنا الثلج. اليوم كي جا الشمس هاكم تشوفوا في الجو، هاكم تشوفوا في السماء زرقاء، السخانه، الناس لابسين demi-manches، خرجوا فرحانين. بصح حسب الاحوال الجوية قالوا غدوه ترجع الامطار ويرجع البرد ويرجع عموما غدوه نصور لكم. انتظرنا حل علينا الصيف، بصح يوم واحد للاسف. متعود يجي الصيف يحل علينا الصيف بحلته الخضراء البهية وشمسه الدافئة كضيف خفيف خفيف جدا يجي في عجلة ويزيد يروح. الصيف لا يرغب في الإقامة في السويد لمدة طويلة، وهو من أفضل وأجمل فصول السنة. فصل دافي، هايل، الحرارة تاعو معتدلة، اليوم طويل مشمس، مليء بالحيوية، الناس معمرين بالحيوية. شوفوا كيفاش يلعبوا، شوفوا هذا يوم واحد، هذا من الفرحة تاع الشمس يعملوا أي حاجة، يخرجوا يلعبوا يجريوا يشريوا glace. شوفوا الألوان المليحة الهايلة ما شاء الله. أنا خرجت كنت مانيش حابة نروح، ما نكذبش عليكم، عجبتني بزاف بزاف، عجبتني بزاف بزاف. ومعظم الناس هنا السويديين في الصيف ما يسافروش كتير، في الشتاء يخيروا الوجهة تاعهم المناطق اللي فيها الحرارة، المناطق السخونة في الشتاء تاعهم، وفي الربيع وفي الخريف هادو كامل باردين، يروحوا لاسبانيا، يروحوا لإيطاليا، يروحوا لفرنسا، هما دافين يعني على لهنا. الصيف هنا يخلص في الاخر تاع اوت تلقاوه خلاص، في سبتمبر تلقاو البرد وتلقاو الناس بداو يلبسوا في البرد. شوفوا ما شاء الله. الناس ينتظروا بحماس وبلهفة باش تجي غير شوية تاع شمس. راهي بعثنا غير انا ما قدرتش نروح، خرجت قلت نبقى لهنا، يعني قعدت استمتعت، بعد شريت glace، درت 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 قلت يلاه دوكا نروح للدار. حرارة تاع البلدان تاعنا حنا حرارة 50 درجة، تذوب الإنسان. هنا الحرارة معتدلة على بها، خيروا من معظم كي تجيو تمشيو في الشمس هذه تلقاو اللغات كامل يحكيو بهم، تلقاو انجليزية، تلقاو فرنساويه جايين من فرنسا. في الصيف تتعمر السويد، تتعمر les touristes، يجيو السياحة لهنا يستمتعوا بالمناظر الخلابه، يستمتعوا بالجو تاع هنا نظيف، يستمتعوا. ونفس الشيء في الشتاء السويديين يروحوا للبلدان تاعهم. ما شاء الله هذه ضامه كبيرة يلعبوا فيها، كنت راح نلعبوا بعد حشمت. ضامه كبيرة واللي يحب يلعب يلعب، الناس ما يعرفوش بعضهم ويلعبوا. كاين تاني اللي شارين ال glace ياكلوا فيها كريم، ياكلوا فرحانين. شوفوا الالوان تاع الاشجار هذه واش هذه في العاصمة، في قلب العاصمة السويدية، ما تبعدش بعيد عليا بزاف، 20 دقيقة ولا 30 دقيقة في القطار. قاعدين الشمس تخوف، انا نخاف نقعد فيها بزاف، بصح كاينين الناس بزاف اللي تعجبهم يقابلوها. ولكن شفت حاطين باللي غدوه تكون امطار، يعني يتقلب ضربه واحدة الجو. هذا اللي يبيع la crème او يبيع فرحان وعليه la queue، غاشي مجموعة تجي مجموعة تروح. Bon هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.